من الشعر حكمة. القصير أمي وأبي، هي تربة الآباء والأجداد والتراث الذهبي، فيها الرجولة والرجال سطروا تاريخها بالكتب، هي قلعة للتحدي ومنارة تنطلق منها الشهب، بل كوكب متوهج أشد توهجا من كل الكواكب. أنا ابن القصير أنا ابنها، شموخها يعانق السحب، أحبها وأجلها وأصلي لأجلها ولا ألام لتحزبي. ترابها وصفصافها وهواؤها وثمارها مزيل للتعب، فارقتها وتعبت من فراقها، فقلت يا عين اسكبي. أبكي شهداءها كمحمد وعبيدة ومهيد ويثربي ومها وهند ودعد وخدوج وفاطمة، بالذهب اكتبي. ضحوا بأرواحهم لأجل حق لا لجاه أو منصب، فابن القصير لا ينحني لأنه عربي حر أبي، يسلك خطوات الهدى ويهتدي بسنة النبي، لن يرضى بمذلة ولا بحاكم جائر مغتصب. ففي بلادي لا وجود لخائن ولا لعميل الأجنبي ولا لسفاح قاتل الطفولة مجرم معتوه غبي. القصير أمي وأبي، فيا قصير من أسودك أطلبي توحدا وتكاتفا وتفانيا، ولغير ذلك فاغضبي. اغضبي ممن باع الشهامة وأصبح ذيلا للثعلب. يا ابن أرضها عد إلى دفئها، فحضنها أغلى من الرتب. يا ابن أرضها عد إلى دفئها، فحضنها أغلى من الرتب. أنت ابنها تسكن قلبها، فهي تغفر ما لها، فاستجب للخطب. تريدك فارسا مقداما شجاعا لا وقودا من الحطب، فأخوتك شهداء وأطفالك أشلاء، فلا تغوص مع القاتل للركب. يا أم الشهداء اصبري وصابري واحتسبي، مهما اقتربنا وابتعدنا فأنت بالقلب لن تغربي. إن عطشتي واشتكيتي فداك دماؤنا فاشربي، إن عطشتي واشتكيتي فداك دماؤنا فاشربي. افخري وتفاخري فشهداؤك في أعلى المراتب، نادتهم الشهادة فلبوا ألا مع خيل الله فاركبي. وتزيني وتهيئي فنحن على دربهم فلا تعتبي، سنشعل الدنيا ضياء وبهاء فافرحي وترقبي. رفع راية عربية موحدة، راية الرسول العربي. يا حبيب الله نريد منك شفاعة فداك أمي وأبي، يا حبيب الله نريد منك شفاعة فداك أمي وأبي. طائر القصير إلى أخوة الشهداء وأهلي وأحبتي في القصير. من الشعر حكمة.